جديد. شيخنا أحسن الله عليكم، الأخت رغد من السعودية، هذا سؤال قد يتكرر من بعض المشاهدين الكرام، ما يتعلق بالنحنحة أو ما يسمى بالسعال وكذلك التجشؤ الذي يكون في وقت الصلاة خصوصا عند قراءة سورة الفاتحة، هل يؤثر على صحة الصلاة أحسن الله عليكم؟ أنا أحذر الأخت وكثير من السائلين عما يأتي إليه الشيطان إليهم بالوسوسة. نعم. فالنحنحة في الصلاة لحاجة، والتجشؤ والتثاوب كل هذه لا تؤثر في الصلاة لأنها ليست من اختيار العبد. والنحنحة ليست كلاما، الكلام هو من حرفين فأكثر، هذا الكلام، فبالتالي لا توسوس. والتجشؤ كذلك لما يكون في الجوف من الغازات، فهذا لا يؤثر في الصلاة إلا ما خرج من الغازات من السبيل، والله أعلم.